ودمتم زخرا للنضال وزخرا للوطن. كادحين أم التنافس الفوقة عنهم نقطتين. برافو عليك الكسلي. تفضلي انت اول كاتحه رح توقعي على العريضة، تفضلي. اي وقع، ليش لا؟ هون هون حكى. يا الهي شو هالتوقيع، رسم رسم يا هفوفه.